السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في القناه ديالي، قناه متنوعه. وكنتمنى ان شاء الله الفيديوهات اللي كنحط لكم والوصفات اللي كنحط لكم ينالوا الاعجاب ديالكم. اليوم ان شاء الله مع وصفه طلبت لي واحد الاخت. قالت لك باغيه وصفه ديال الكحبه. انا ان شاء الله اليوم جبتها ليها، والله يشافيها ويشافي جميع المسلمين يا ربي. اليوم ان شاء الله جبت لكم هذه الوصفه سهله وبسيطه ومضمونه، وكانوا كيديروها الناس من بكري. جبت لكم ان شاء الله غادي نحضر معكم سيرو طبيعي ديال الكحبه اللي فيه الحامض. راه انا عصرته ودفيته باش يجيني ساهل. وفيها القرنفل، وفيها كذلك القرفه. الطريقه ديال هاد الوصفه: كتاخدي الحامض، كديريه في كاسرونه. انا غادي نديرو فوق البوطه حتى كيدفى شويه، غادي يدفى ان شاء الله. وغادي نحط لكم وصفه كذلك اخرى ديال الكحبه، حتى هي اللي ساهله، ما فيهاش المكونات بزاف. فيها زيت الزيتون، كتاخدي معلقه ديال زيت الزيتون في الليل، كتدفيها وكيشربها هذاك المريض اللي كيعاني من المشكل ديال الكحبه، كيشربها وهي دافيه. وكتاخدي شويه بصبعانك بحال هكا كتسخنيه مزيان فوق البوطه حتى يسخن، وكتحطيها على الصدر ديال هذاك اللي مريض او لا الصدر ديالو كيضرو فيه الكحبه، كتحطيها ليه على صدرو وهي دافيه. كذلك كتبقاي تسخني وكتبقاي حتى تحسي بالصدر ديالو مزيان ولا الصدر ديالها مزيان سخن ليها. وكتلبسيها الحوايج، وكتلبس الحوايج وكتغطى مزيان. والصباح ان شاء الله راه كتحس بالفرق، والفرق كبير. واللي عندها الصدر اللي فيها الكحبه عامره بزاف، راه الصباح كتبقى تخوي هذاك الشيء اللي كيكون في الصدر، كتبقى تخويه بزاف. والصراحه هي هاد زيت الزيتون بوحدها راه المفعول ديالها راه مضمونه ومجربه. وحنا الحمد لله ملي كنا صغار كديرها لنا الوالده ديالنا، الحمد لله الله يطول لها في عمرها، كدير لنا هاد الوصفه ديال زيت الزيتون. ومازال ملي كنا صغار كان داك القلب ديال السكر، كان داك القاع ديالو داك الازرق، حتى هو هذاك اللي كدير لينا. اما دابا ما بقاش هذاك، كتشد لنا داك القاع الازرق ديال السكر. كديرو يسخن شويه، كدير فيه الزيت وكديرو يسخن، وكتحطوا لينا على الصدر ديالنا. سبحان الله العظيم، بحال ملي كنفيقوا الصباح بحال الا كنا كنكذبوا. سبحان الله العظيم، كان كيولي كنولوا ما كنعانيو حتى حاجه. سبحان الله العظيم. ايوا الحمد لله، الوصفات الطبيعيه راه الصراحه المفعول ديالهم زوين صراحه بزاف بزاف. قلت لكم هاد زيت الزيتون راه بوحدها راه المفعول ديالها الصراحه راه زوين بزاف. وان شاء الله غادي نوريكم الطريقه ديال هاد السيرو، حتى هو راه ساهل، ديال القرنفل والقرفه والحامض. اللي ما بغات الحامض دير السكر. ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه. بعد ما الحامض ديالي كيف ما كتشوفوا راه طباخ، شوفوا راه طباخ. كتاخدي 7 الحبات ديال القرنفل، 7 الحبات ديال القرنفل. كتاخدي 7 الحبات ديال القرنفل، 7 بالحساب. كديريهم في الكاسرونه مع داك الحامض. اي حاجه سبحان الله العظيم كتكون باعتدال والمقادير مضبوطين. كذلك كتاخدي راس معلقه ديال القرفه، راس معلقه. كديريها كذلك حتى هي مع هاد المقادير، وكتبقاي تحركي مزيان. هاد السيرو راه كيتشرب غير في الليل. هاد الكميه اللي وريتكم ديال الحامض راه ديال 3 ايام. هاد 3 ايام كديريه في الثلاجه. الغد اللي ثاني الا بغيتي تشربيه كتسخنيه، نخليه يطبخ مزيان. الغد اللي كذلك الا بغيتي ديريه كتسخنيه مزيان وكتشربي معلقه. الغد ليه ثاني نهار الثالث
كديري كتسخني بعلقه اللي بغيتي تشربيها، كتشربيها تاني صافي 3 ايام اللي فيه معلقه كل نهار، وان شاء الله غادي يبان لكم الفرق، والفرق كبير صراحه. وحتى الوصفه اللي حطيت لكم ديال زيت الزيتون حتى هي راه زوينه الصراحه بزاف. قلت لكم راه الوالده ديالنا هي اللي كانت كديرها لينا ملي كنا صغار، والحمد لله الحوايج الطبيعيه راه الصراحه راه زوينين بزاف بزاف، احسن من الحوايج الكيماويين. ودابا كنشوفوا المناعه عندنا ولات ضعيفه بزاف، اي حاجه كتاثر في الانسان سبحان الله العظيم. على الابني كتجي تسول علاش كيقول لك الانسان مال الحاجه الكيماويه بزاف وخلى الحاجه الطبيعيه. كنا كنشوفوا الناس تبارك الله، الناس ديال بكري تبارك الله صحاح، وما كاين حتى واحد ما كيقولها، يقول لك الصحه مشات مع الناس بكري. علاش؟ حيت الناس بكري كانوا كيديروا داكشي طبيعي في كل شيء، في اي حاجه سبحان الله العظيم. حنا كذلك واخا هادشي ديال الوقت ديالنا دروك ماشي هي ديالهم، ولكن على الاقل نقصوا شويه من الدويان. راه الدويان راه ما كيداووا لك حاجه وكيمرضوا لك حاجه اخرى. والله يجيب الشفاء للجميع يا ربي. بعد ما السيرو ديالنا راه هو الريحه ديالو راه زوينه صراحه بزاف. قلت لكم اللي ما بغات الحامض ما بغاش دير فيه الحامض دير حتى الليمون راه زوين، الليمون كذلك حتى هو راه زوين بزاف. صافي غادي نطفي عليه دابا. بان لي من الريحه راه الريحه ديالو راه صراحه راه ولات زوينه. غادي نوريكم ان شاء الله البنات. من بعد ما السيرو ديالي برد شويه غادي نديرو في القرعه ديال الدجاج. ديري في القرعه ديال الدجاج، قرعه ديال الدجاج، وكتغلقي عليه بحال دابا انا درتو في الصباح حتى الليل. عاده ملي تبغي تشربيه كذلك كتشدي معلقه كبيره كتصفيه، كديريها في كتصفيه هو الاول في الصفايه، ما كتشربيش بهذا الشيء ديالو، كتصفيه المعلقه اللي بغيتي تشربيه كتصفيها كتدفى وكتشربيه دافي. هاد الكميه ديال 3 ايام. واللي عندها العسل الحر كذلك تزيدها عليه، تزيدها على هاد السيرو. ملي تبغي تشرب مثلا هذيك المعلقه في الليل كديرها في الكاس وكتديرها مع العسل الحر وكتشربها مده ديال 3 ايام وكيبان لكم الفرق صراحه راه الفرق كبير. وكنتمنى ان شاء الله الشفاء للجميع، وانتم كذلك ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم، وكنتمنى التوفيق للجميع باذن الله.